راح أبدي الموضوع كحوار. شلونك؟ شخبارك؟ زين الحمد لله. شكو؟ ماكو شي. منا لا تضمين علي. ما ضامة شي. معقولة ماكو أحد يشبيهم الشباب عميان؟ شو كنت أشوف الحلقة بيدك وأفرح. هاي الحلقة بيدي، افرحي. حلقة سودة غريبة لا مو غريبة. أني asexual، لا جنسية. لا تنصدمون ولا تقلقون، ما راح أحكي بشي خارج عن عاداتنا وتقاليدنا. ببساطة اللا جنسية هي قلة أو انعدام الانجذاب الجنسي تجاه الآخرين. راح أحكي لكم شلون بدأ. بسنة 48 العالم ألفريد كينزي كان يسوي دراسة عن الانجذاب المثلي والانجذاب المغاير، فسوى هذا المعيار اللي هو يتدرج من المثلي للمغاير. أثناء هذا البحث مالته شاف أنه أكو أشخاص ما ينجذبون انجذاب لا هو مثلي ولا هو مغاير، فسماهم بالمجموعة X. بعدين المجموعة X تسموا باللاجنسيين. العالم أنتوني بوغارت سوى دراسة وقدر نسبة اللاجنسيين 1% من المجتمع. بس الدراسة الأحدث اللي صارت بجامعة ساو باولو قدرت أنه اللاجنسية عند النساء أكثر من 7% وعند الرجال أكثر من 2%، وقالوا أنه ممكن عدد الرجال الحقيقي يكون أكثر، بس لأن إحنا بمجتمعنا عندنا فد مقاييس المفهوم الرجولة، فالرجال يستحي وما يصرح بميوله. إحنا ناخذ مجازاً أنه أقل نسبة اللي هي 1%. 1% لو نجي نحسبها على التعداد السكاني، فبالنسبة للعراق 1% بالعراق يعني 382,700. أما بالوطن العربي فراح يطلع 3,590,000. أما بالنسبة لسكان العالم فمعناته 76 مليون شخص لا جنسي بالعالم. اللاجنسية مو بس موجودة عند البشر، بولاية آيداهو لاحظوا وجودها عند الخراف، 2 إلى 3% من الخراف، فسووا دراسات على عدة حيوانات لقوها 3% عند الفيران، بالقوارض كذلك الأرانب والقرد الريسوسي. فوجود اللاجنسية عند الحيوانات معناته ما يتعلق بالموروث الاجتماعي أو الموروث الفكري. صارت دراسات على الجانب النفسي والعقلي والجانب العضوي والهرموني. الجانب العقلي والنفسي كتاب كتاب DSM-5 الصادر من الجمعية الأمريكية للطب العقلي والنفسي، وكذلك كتاب ICD-10 لمنظمة الصحة العالمية تصنف اللاجنسية شيء طبيعي وتستثنيها من الاضطرابات النفسية والعقلية والجنسية. أما على الجانب الهرموني والعضوي فالعالمة لوري آن بورتو وصديقتها دكتورة موراجيول قدموا ورقة بحثية بسنة 2017 تستثني اللاجنسي من أي خلل عضوي أو أي خلل هرموني. فبالنتيجة اللاجنسي هو إنسان سليم نفسياً وعضوياً. طبعاً اللاجنسية موجودة منذ الخليقة، وإحنا بحياتنا أكو هواية أشخاص مروا علينا ما ندري شنو أسباب امتناعهم عن الزواج. ذولا ممكن يكونون أصدقائنا، ممكن يكونون أقاربنا أو شخصيات مشهورة. من هاي الشخصيات المشهورة إسحاق نيوتن، الملكة إليزابيث، أبو العلاء المعري، نيكولا تسلا وغيرهم من الشخصيات، فرناندو بيسوا. ذولا امتنعوا عن الزواج وما حد يدري ليش. حتى بالتاريخ كميثولوجيا يونانية فموجودة الآلهة أرتميس اللي رفضت أن تكون امرأة متزوجة، واللي هي بالحضارة الرومانية يسموها الآلهة ديانا. فبعدين لما صارت دراسات وصار مسمى لهذا الشيء اللي هو اللاجنسية، اكو هواية أشخاص مشاهير صرحوا بلاجنسيتهم، مثل كيم هانسل اللي هو راقص ومغني كوري، وكذلك جينين غرافالو الناشطة السياسية الأمريكية وممثلة وكاتبة، وديفيد جاي هو ناشط أمريكي أسس منظمة AVEN Asexual Visibility and Education Network للتوعية باللاجنسية. سنوياً آخر أسبوع من شهر العاشر يحتفل اللاجنسيين بأسبوع التوعية ويبدون يشاركون قصصهم ويا الناس. وأكو يوم اسمه يوم الظهور
اللي يطلعون بيه مسيرات، مثل ما تلاحظون أنه المسيرات مالتهم يرفعون بيها لافتات تعبر عنهم ورافعين علم بألوان مميزة. هذا العلم سنة 2010 تم إقراره من قبل منظمة أيبن. طبعاً اللون الأسود اللي هو يرمز للاجنسية. الأفراد اللاجنسيين ممكن يكونون يعني الانجذاب العاطفي والانجذاب الرومانسي ما له علاقة بالانجذاب الجنسي، فممكن يكون هذا الفرد هو رومانسي وممكن يكون مو رومانسي، يكتفي بعلاقات الصداقة. أما اللون الرصاصي فهو للاجنسيين الرماديين والنصف جنسيين. اللاجنسي الرمادي هذا الشخص هو بالعادة ما عنده انجذاب، بس مرات حسب الحالة النفسية أو حسب الظروف أو حسب مزاجه يصير عنده انجذاب. أما الشخص النصف جنسي فهو ما عنده انجذاب، بس إذا ارتبط بشخص معين بعلاقة طويلة بمحبة بعاطفة قوية ذاك الوقت يلا يصير عنده انجذاب. لذلك النصف جنسي إذا ارتبط بشخص يعني شبه مستحيل أن يخونه. أما بالنسبة للون الأبيض فهذا يمثل أصدقائنا الجنسيين الداعمين إلنا، اللي لو ما هم إحنا ما نقدر نوقف ونحكي، ما نقدر نوصل رسالتنا للعالم، ما نقدر نطلع مسيرات ونسوي هاي المنظمات وهاي الأمور كليتها. فأصدقائنا الجنسيين لكم مكان مميز بعلمنا. أما بالنسبة للون البنفسجي فهذا يرمز للمجتمع، لأن إحنا كليتنا أجزاء لا تتجزأ منا مهما اختلفت ميولاتنا وتوجهاتنا، فإحنا أجزاء صغيرة نمثل الصورة الكبيرة للمجتمع. اللاجنسية بالوطن العربي، أنا من الأشخاص اللي حتى انجذاب رومانسي ما عندي، وطول السنين اللي فاتت صديقاتي جيراننا قرايبنا دائما يسألوني أنتي معقولة ما حبيتي، ما مريتي بعلاقة حب، ماكو شخص قلبك دق إلي؟ أنا أبتسم وأقول لهم لا عادي، هم مجرد أصدقاء بالنسبة إلي. فبقيت أبحث لأن حسيت نفسي أني وحدي، ليش بس أني دا أشوف ودا أفكر وأحس بهالطريقة، ليش هيك مختلفة؟ فبقيت أبحث إلى حين سنة 2015 اكتشفت مجتمع كامل اللي هو مجتمع اللاجنسية. استمريت بالبحث أكثر لي حد سنة 2017 قلت خلاص لازم أتعرف على أشباهي الموجودين بالوطن العربي. صفحة اللاجنسية هي أول صفحة بالوطن العربي للتوعية باللاجنسية باللغة العربية، أسسها صديق من الجزائر، انضميت إلها وانضموا ويانا مجموعة من الأشخاص اللاجنسيين من مختلف القوميات والديانات، وبدينا ننشر ونوعي ونسوي فيديوهات قصيرة، وسوينا هاشتاج أنت لست وحدك، دعم للاجنسيين اللي يجهلون بميولهم أو اللي يحسون نفسهم هم وحيدين، وسوينا هاشتاج أسكس أرب حتى نتميز عن باقي القوميات اللي هم الأمريكان الهنود الأوروبيين وغيرهم. وإلى أن سوينا أول كتاب بالوطن العربي يتحدث عن اللاجنسية، والكتاب وصل بالجزائر وإن شاء الله بالأيام القريبة راح يكون بعدة دول عربية. طبعا حتى نشوف انه احنا ننشر الوعي شغلنا صح، فسوينا هذا الاستبيان. 50% منهم جاوبوا انه هم تعرفوا عن اللاجنسية من خلال صفحتنا. خلال هاي الرحلة البحثية شفت افضل واسوأ ما ممكن ان يتعرض له الفرد اللاجنسي بالمجتمعات العربية. افضل شيء واللي هو انا شخصيا تعرضت له الاستهزاء والتكذيب والاقتراحات. الاستهزاء والتكذيب شنو؟ انت بعدك صغيرة وهذا حكي احنا كليته قلناه قبلك، اكيد هسه تكبرين تغيرين رايك، انت عندك عقد نفسية، اكيد عندكم عنف اسري او اختك او وحدة منهم عندها عنف اسري وانت متعقدة، ترى انت ماخذة فكرة غلط عن الزواج، انت افكارك غلط، هاي منو محشي بعقلك، وغيرها من الاستهزاءات. او ممكن انت متحرشين بيك بطفولتك، انت عندك عقد. أما الاقتراحات فأنا أعرف فلان طبيب، خوش طبيب، روح اتعالج نفسيا يمه، أنت مريض، أكو فلان دواء روح أخذه، هذا الدواء راح يفيدك، أنت ما مجربة، شلون تحكمين؟ زين،
هاي أسوأ وأفضل ما يتعرض له الفرد، راح يخليه تحت ضغط اجتماعي كبير. هذا الضغط يخليه يشكك بنفسه ويشكك بميوله وينقاد ويستسلم للزواج. هنا ما راح يخلص من الضغط، هنا راح يوقع بضغط أقوى منه، لأن إذا كان رجال راح ممكن ياخذ أدوية تضره، ممكن راح يفتعل مشاكل ويا زوجته حتى يكرهها بيه أو يبعدها، ممكن أن يصير الموضوع طلاق، ممكن أن يعني هي بالنتيجة راح يكون شرخ بالعلاقة. أما بالنسبة للمرأة فالوضع راح يكون أسوأ، تنضرب، تنهان، ينطعن بشرفها، أنت أكيد تعرفين أحد غيري، غيرها من الأمور، إلى أن توصل للاغتصاب الزوجي. احنا هم سوينا استبيان بهاي الحالات. بالنسبة للرجال 80% منهم جاوبوا أنهم تعرضوا للسخرية، 80% منهم جاوبوا أنه جربوا العلاقة وما عجبتهم، 20% أصلاً ما مجربين العلاقة. أما بالنسبة للاجنسيات المتزوجات 100% منهم تعرضوا للعنف الجسدي واللفظي والاعتداء الجنسي من قبل أزواجهم. فإحنا مرات ننطق اقتراح بسيط أو نقول كلمة عبالنا هو فد شي عادي أو حكاية بالهوى، بس ما ندري هاي الحكاية شنو ممكن تسوي بهذا الإنسان، ممكن تقتله وتدفنه بالحياة. من تقول لصديقك أنت مريض نفسي روح تعالج، أو تطعنه برجولته أو تأذي بنفسيته، أو من تقول لبنية جربي، التجربة مو سهلة لأن هي راح توقع بمصيبة أنه أما أمامها الطلاق اللي هو تحدي كبير أمام المجتمع وقاضي وأوراق وروحة وجاية، أو تعيش بجحيم الزواج. فأنا أحب أشبه الموضوع حتى توصل الفكرة بشكل أبسط لكم. نشبه الموضوع بالكيكة. أكو أشخاص ما يرغبون وما يحبون يأكلون الكيك، ذولا اللاجنسيين. أكو أشخاص ما يحبون يأكلون الكيك إلا إذا يجي شخص عزيز عليهم يحبون يأكلون كيك وياه، ذولا النصف جنسيين. أكو أشخاص ما يحبون يأكلون كيك بشكل عام، بس مرات إذا يعجبهم حلا أو حسب مزاجهم أو بمناسبة معينة، هذول خلي نعتبرهم الرماديين. أكو أشخاص مسوين دايت، هم ممكن يرغبون بالكيك بس مسوين دايت فما يأكلوا، هذول نسميهم اللي اختاروا العزوبية، اللي اختاروا الرهبنة أو التبتل، لأن العزوبية اختيار، اللاجنسية مو اختيار ميول فطري. أكو أشخاص ممكن يرغبون بالكيك بس شوية معدتهم توجعهم ما يقدرون يأكلوا، عندهم شوية إشكالية بالجهاز الهضمي، ذولا اللي عندهم ضعف أو عجز أو برود، لأن هذه أمراض إلها مسببات. اللاجنسية مثل ما ذكرنا أنه لا هي مرض نفسي ولا عقلي ولا اضطراب ولا أي شيء. فمثل ما أنت تحب الكيك وتحب تاكله، أنا أتقبلك مثل ما أنت، أما أني فما أحب الكيك. أريدكم تميزون أنه إذا أني ما أحب الكيك مو معناته ما أحبك إلك أنت كإنسان، كفرد، جيراني، صديقي، أهلي. وكذلك أتمنى أن تتقبلني مثل ما أني. خلي نسوي فشي حتى تفتهمون شعور اللاجنسي بشكل أوضح. كلكم أكو شخص من أقاربكم، من أصدقائكم، من معارفكم وتحبوه تحترموه بس ما تنجذبوا له جنسياً. فكروا بهذا الشخص، إجا على بالكم شنو شعوركم تجاهه؟ إحنا هذا شعورنا تجاه الكل. وأنا أشكركم لحسن إصغائكم.